ايوا اش غدير؟ هادشي اللي عطا الله، مكتوب الله مكتوب الله. ال terrain خاوي، ما لقاو باش يعمروه، جابوا غا وليدات الكشفيه والمدارس باش ما يبانش خاوي كيصفر. في الوقت اللي الدولة كانت كتسناه يكون عرس كروي جماهيري وتكون احتفالات جماهيرية واسعة في ملعب تخسرات عليه الملايير، بقاو الكراسة غير كيصفروا، المدرجات شبه فارغه، اللعابه هزوا عينيهم باش يحيوا الجماهير، ما لقاو على من يحيوا. اواه، اقوى من هذه الرسالة عمرني شفتها في حياتي. وراه هذا الشيء مناش خايف ال système. الانظمة ما كتخافش من الغضب، كتخاف من الوعي، لان الغضب ممكن تحويه، اما الوعي ما يمكنش تقمعه لانه كيعيش في العقول. المظاهرات العادية ممكن يفرقوها، النقابات ممكن تتفاوض معاها، الاحزاب ممكن تتعامل معاها، لكن وعي شعب كامل منتشر وغير منظم وعنده رموز ذكية بلا تنظيم سياسي رسمي، هذا الشيء اخطر على الانظمه. المدرجات الفارغة اليوم هي انذار ناعم، هي رسالة من الشعب الى الدولة والمسؤولين انه ما عاد الشعب ساذجا، الكره لم تعد تلهيه بل ولات كتفكروا بداك الشيء اللي ناقصه. جيل ما كيتحمسش غير الفرجة لكن كيسول فين فلوس الفرجه. الملعب خاوي ولكن الوعي عامر. هاد الصمت اخطر من 1000 شعارات، هاد اللا حضور اقوى من 1000 مظاهره. هذا message envoyé ان الشعب بدا كيفهم اللعب. حين يختار الناس الصمت كرسالة لا يعود الحل في الخطابات بل في الاصلاح الحقيقي. هاد الوعي ما كيعنيش بالضرورة العداء للدولة، بل هو تحول العلاقة ما بين المواطن والسلطة من علاقة طاعة عمياء ودابت زيان الى المساءلة ديال شنو الفائدة اننا نربحوا في ماتش وحنا خاسرين في الصحة وخاسرين في التعليم. هادشي كيتسمى في علم الاجتماع consensus moral، اتفاق اخلاقي غير معلن بين الناس. وهنا تكمن قوة الشعب حين يعي نفسه، ملي ما كيحتاجش الحزب بل كيحتاج المعنى مشترك. المشكلة ان الدولة داك الشيء اللي كانت باغاه يطرا طرا العكس ديالو تماما. الدولة استثمرات فلوس صحيحه كره القدم وفي التيرانات وفي كل شيء باش تكون هي وسيلة لتوحيد المغاربة حول الرموز الوطنية ولتخفيف التوترات الاجتماعية، وباش تكون كره القدم هي المتنفس اللي منين الشعب كتضيق عليه المعيشة ومنين كيكون الغضب الكره تجمعنا والماتشات كيخفوا علينا وكيفاريوها. دابا شنو القوة اللي كتبان في هذه الصورة؟ كيبان ان الشعب قادر انه يغير المزاج العام، قادر ياثر في الصورة ديال البلاد داخليا وخارجيا، بل هو بالضبط هو اللي يا اما يحسن الصورة ديال المغرب ويا اما العكس. وماشي التيرانات، ماشي البنايات هما اللي غادي يزينوا الصورة، بل الانسان. والحصول هادشي اللي طرف ملعب مولاي عبد الله ماشي مجرد عزوف جماهيري، بل